اكبر ميناء في افريقيا هو هذا. كيبان شي واخا ما كيبانش مزيان صراحه. هاد المرسى هادي كبيره، مرسى قصر الصغير، ميناء متوسط. الداليه خليناها تحت ودابا متوجهين الى بليونس. وكاينه هي كتهضر محاجه باش تسمعوها، انا كنوب عليها. تحية كبيرة لكم، حنوصل بليونس وانا معاكم. السلام عليكم يا اغلى واحلى متتابعين ديالي، كيف بقيتم؟ مزيانين بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد ونهار جديد. وما ان شاء الله جبتكم معايا بن يونس، شاطئ بن يونس، شاطئ رائع صراحة الله كيحمق. اليوم غنشارككم معايا ان شاء الله يا ربي، شارككم معايا في الطريق وحتى في الشاطئ، تشوفوا معايا المنظر رائع غزال صراحة الله، صراحة الله مزيون بزاف. كنتمنى اللي شاف هذا الفيديو هذا يبارطاجيه ويجيو هذا البحر، هذا بحر صراحة الله مزيون ونقي وهادئ، واحد البحر غزال. وبقاو معايا ضروري غنشارك معكم اي حاجة عملتها ان شاء الله يا ربي، بقاو معايا. جينا انا وبشرى وبنات متتبعين الاخت كاينه، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة مزيانه؟ كنتمنى الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارككم معكم باليوناش واحد الشاطئ غزال تبارك الله، وبقاو معنا. هذا هو الشاطئ بن يونس، الشادي ديالو صغير ماشي كبير ولكن مزيون بزاف. يمكنليش ندخل نصور من داخل الشاطئ اللي تبارك الله عامرة، غنصور لكم غير هنايا. ولقيت شي حاجة ما تصور ضروري نشاركها معكم، صوره معكم. صراحة الله الشاطئ مزيون. بلادكي ولا شوف لبلادكي ولا خايفة وطبل السرارة والقصارة مع البنات ديري جبل السارة ديري الجبل السارة وشوف لبلادكي ولا وشوف بلادكي ولا خايفة وطبل مسرارة والقصارة مع البنات ديري الجبل السارة. شاطئ بن يونس غنمشي للسارة. اجي اجي ندير الديكور هذا سكيناش. هانتوما واحد الديكور كيحمق شارقي، كاين شوية د الريح، كاين الريح. مليه جوز مليه جوز مليه مليه. لا انا رقيقه بزاف. عندك الطحينه والعماريه ديالي. لا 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 ما طيحش. هذا عمي. ايوا ماشي الشيه ديالك كتجيب ليا هاد المنظر مزيون. سمعوني والله العظيم الصوت ناقص. ها الناس الصراحة الاجواء غزاله وهاد المنظر كيحمق. هما الديكورات هنايا. هاد الجليسه غزاله، ما سخينا شي بيها، نبدلو ديكور اخر. شي صور هاد الليلة فين القضية؟ c'est bon خالتي، خالتك لي خالتي شي صور. كتصور شي رائع صراحة، الله يعطيهم. طيب، بعد ما تصورنا فغادي نتشالي انا وسكينة نعومو، تشالي عامر. نعاودو نتشالي نعومو، نشوفو البحر كيفاش عامل، واش بارد. انا سبقنا تصور. ولا سخون؟ ياه. عاد غنمشيو دابا نبحرو. شوف الدنيا كتحمق هنا. هانتي كاينه بحر باردين، نقي نقي صراحة الله، والعائلات هنايا، ها هنايا ها البنات اللي جاو معانا. وكاينه في البحر، واخا الماء باردين وباردين الماء كتعوم غير خلو الحساب اخوتي، ما تحكوش عليا غير فتشالي. والحق الماء بارد الصراحه، طالعات. بحال ديك الحجرة خصك تقاله. انا الصراحة بغيت ندخل عندها لان الماء الصراحة كثير باردين باردين باردين. انا عمت قبيلاتي. هنا بعد ما عم تخرج من البحر غنعمل كريمة ديال الشمس ضروري. حنا بعد ما عمنا وخرجنا دابا ماشيين بحالنا. شاري تبارك الله عمار، واخا شاري صغير عمار. صراحة هذا المطعم قي زيبن. تبارك الله الجبل عالي. هنا خوتي الديور اللي بغا كيكري هنايا، كاين مطعم هنايا. كنهبطو الدروج كاملين حتى للقاع. هنا كاين الشالي اللي بحرنا فيه بن يونس. بشرى وبنات زادو تعال تبعهم يا كنت ماشية بحالي حتى عيطت لي بشرى قالت لي واحد المنظر مزيون. هنا واحد المنظر. هاي فينا هي بشرى كتمنى المتتبعين ديال سكينة الطنجاويه، تحمرنا وتحرقنا وتجمرنا. يمشى تحرقنا وصافي. عرفتينا اول تبحيره ليلك، اول تبحيره ليلك هي اليوم تينا. حق حنايا شبعنا تبحر، كاين باقي غنخيمو مع سكينة الطنجاويه، غنجيبها تخيم معايا حتى وغنحرقها مزيان. وحر الرياض هنايا الصراحة باليونش واعر مزيون. وين المتتبعين ما تنساوش تشجعوا سكينة وتعملوا لها partage باش تكبر لها هذه القناة حتى هي وتكبر العائلة، ويبقاو يعرفونا بزاف ديال الناس ويتعرفوا علينا وتعجبوا المحتوى ديالنا وبقاو معنا. غنديكم عاوتاني تغداو ونشوفوا شنو نعملوا. باقي من الحوايج د البحر سكينة لبسات عليا، لبست عليا هي باقي من الحوايج د البحر. هنا خوتي وصلت للنهاية ديال الفيديو. كنشكركم بزاف على المشاهدة ديالكم وعلى التعاليق الزوينة ديالكم. راه الفيديو باقي طويل ولكن انا ما بغيتش نعمل لكم لا فيديو طويل بزاف. انتظروا الفيديو الثاني اللي غيكون واعر بزاف. غنمشيو لجزيرة ليلى وانتظروا الفيديو. وهنا غنقول لكم شكرا بزاف لكم. هنايا بشرى نقطات الصوت حيت الريح. هنا بشرى لنا كتصور vlog ديالها. وتحية ليلى وتحية للمتتبعين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن. كنتمنى من الله ال vlog اليوم والشاطئ اللي شاركت معكم د بن يونس يعجبكم وتجيو ليلو. الا جيتو ليلو انا متاكدة غيعجبكم، نقي بزاف ومزيون. ولا كنتوا اول مرة كتشاهدوا هذه القناة ما تنساوش الضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. وطبعا ما تنساونيش من اللايكات ديالكم طبعا الا عجبكم المحتوى ديالي. وشكرا بزاف لكم والى اللقاء الفيديو المقبل ان شاء الله. انتظروا الفيديو المقبل في جزيرة ليلى وبزاف المفاجآت.